بسم الله. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم الجناح ديال الدجاج مغسولين البنات بالحامض والخل والملحه، مغسولين مزيان. دابا غادي نوجد الشرموله ديالهم، غادي نشرمولهم ان شاء الله. غادي ندير المعلقة ديال العطريه ديال الدجاج، معلقه صغيرة، شوية ديال الخرقوم، شوية السكنجبير، شوية ديال البزار، شوية ديال التحميره. عندي شوية ديال الزير وجوج طرس حتى 3 ديال الثوم محكوكين، شوية ديال اليازير. غادي نزيد واحد نص حامضه معصوره. غادي نحيد هاد النواة ديال الحامض تيكونوا مرين. غادي نزيد واحد المعلقة ديال المعجون الطماطم، مطيشه هاد الحكة البنات، زدت المعلقة كبيرة. دابا غادي نزيد la moutarde، غنزيد واحد المعلقة كبيرة. انا خدمت غير بهاد المعلقة الصغيرة، ديروا واحد المعلقة كبيرة ديال الموطارد. تيجيو البنات هاد الجنوح ديال الدجاج تيجيو في الفران لذاذ، جربوهم. غادي ندير واحد البصله كبيرة شلطتها، غادي ندير النص ديالتها في الشرموله، نص غادي نخليها نخلطوها مع البطاطا باش غنرافقوا الدجاج ديالنا. غادي نزيد واحد راس المعلقة ديال الثومه بودر، حيت انا درت الثومه محكوكه. غادي نزيد على نص معلقه صغيرة. غادي ندير شوية د الحامض مصير. هذا البنات الحامض ديال الدار تيجي معسل، غندير فيه شوية. دابا غادي نشرمل الدجاج ديالي مزيان، غادي ندخل فيه الشرموله مزيان بحال هكا. غادي ندخل فيه الشرموله مزيان وغادي نخليه في الثلاجة ان شاء الله حتى الصباح. غادي نشرملوه في العشية ونخليه حتى الصباح. انا ما غاديش نديروها البنات في الليل، غادي درتو في الصباح. غادي نخليه واحد ساعتين في الشرموله. من بعد ان شاء الله غادي نزيد معاه شوية د الربيع قزبور ومعدنوس، واحد شوية غادي نزيدوه في الاخر، وغادي نخليه يترقد معنا شوية واحد ساعتين، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. ها هو الدجاج ديالنا البنات بعد ما ترقد ساعتين د المكانة. دابا غادي نوجد الصينية اللي غندخلوه للفران. الصينية البنات درت فيها هاد الورقة ديال المطبخ، غادي ندير فيه الدجاج ديالي. دابا غادي نستف الدجاج هو الاول في الصينية بحال هكا، والزيت البنات راه ما ضفتهاش حتى الاخر، حيت الا رقدنا الدجاج غنخليوه غير في الشرموله، ما درناش ليه الزيت باش نخليه يشرب لينا الشرموله مزيان. وقبلوا علينا البنات، راه ما عندناش الزواق، ما عندناش، ما تنعرف نهضر مزيان، غير عذرونا وقبلوا علينا. الله يعطيكم الخير، شكرا بزاف. المتتابعين ديالي، شكرا بزاف. دابا غادي نهز هاد الشرموله اللي بقات ليا، غادي نزيد البطاطا اللي قطعته طريفات صغار، واحد 3 د البطاطات كبار على حساب الافراد ديال الاسرة ديالكم، كل واحد وشحال غادي يزيد غادي يدير ديال البطاطا. انا درت 3 د البطاطات كبار، غادي نزيد واحد شوية ديال الزيت على البطاطا، غادي نشرملها مزيان باش نديروها مع الدجاج في الصينية. زدت ديك البصله اللي شاط ليا، زدتها مع البطاطا. دابا غادي نخوي في الصينية في الجنب ديال البطاطا بحال هكا، غادي ندير البطاطا في الجنب ديال الدجاج عفوا، وغادي نخليها في الطاوه هكا باش طيب مع الدجاج. صافي البنات، انا ستفت البطاطا والدجاج في الصينية اللي غندخلها للفران. غادي نزيد ديك الزيت اللي شط ليا، غادي نزيدها مع الدجاج، غير شوية د الزيت البنات، درت غير واحد نص كاس، درت منه البطاطا وخليت شوية درتو مع الدجاج. غادي ندير ديك شوية ديال الطرف ديال الحامض اللي شط ليا. عندي واحد المعلقة كبيرة ديال الصوص ديال المطيشه ديال الحك، واحد المعلقة كبيرة ديال الصلصه د المطيشه. غادي نزيد ليه واحد نص كاس ديال الماء، غادي نسقيه الدجاج من الفوق بحال هكا باش تكون عندي شوية د المرق باش يطيب ليا البطاطا والدجاج وتتجينيت معاها زوين. غادي نديرو بحال هكا فوق البطاطا وفوق الدجاج. حيت ما كايناش الخضرة اللي تتطلق الماء، البطاطا تتكون ناشفة، ضروري ديروا معها شوية د الماء. دابا غادي نزيد واحد شوية ديال الطريفات ديال الحامض من الفوق، وغادي نزيد واحد الفلفله حارة اللي بغاها الحار يديروه. انا ما درتش البنات الهريسه، ما عنديش، غنكتفي غير بديك الفلفله حارة. دابا غادي ندخلو الصينية ديالنا للفران ونخليها ان شاء الله تطيب، ونتلقاو الشكل ديالتها نهائية ان شاء الله. دابا البنات ها الصينية ديالنا ديال الدجاج والبطاطا طابت، تتجي بحال هذا الشكل، تتجي رائعة البنات، نتمنى تجربوها. راه خليت الدجاج تا ولا تقرمل مزيان، تا ولا تحمر مزيان هو البطاطا. نتمنى ان شاء الله هنا الاعجاب ديالكم، تشاركوها مع احبابكم واصدقاء ديالكم، ما تنسوناش بالتعليق ديالكم الزوينة وال partage. شكرا بزاف الناس اللي عندي في القناة، تنشكرهم بزاف بزاف داخل المغرب وخارج المغرب. الى فيديو الجاي ان شاء الله.